لي الاوتفيت اللي يجنن ده والاصفر والبلاك منين؟ انا بس شفتك جاي كده قلت الاوتفيت ده حلو بصراحه بصراحه مطقم. هو ده مع بعض ولا انت جايب التيشيرت لوحده والبنطلون؟ لا الاتنين مع بعض. لا بصراحه ذوق. جايبه منين بقى؟ من جايكس اللي هو في اوت شرف اللي عندنا. جايكس ده ايه ده؟ براند ايه ده؟ براند. والله هو مش براند يعني، هو محل نضيف يعني. هو براند على قده يعني. محل نضيف بس طب نضيف يعني. ايه الاسعار؟ يعني ده ب 450 جنيه تيشيرت لوحده؟ وده ب 800 جنيه. ايه ده اشمعنى البنطلون 800؟ ما هو ده غير ده. ده لوحده ده لوحده، انا فكرته طقم على بعضه عامل لا 400. بس ده ب 800. ده ب 800 وده ب 400 بالظبط كده. يعني كام؟ 900 1200. ايوه وخدت عليهم قميص تاني هديه. هديه؟ خدت الاثنين ب 1035. الثلاثه ب 1035. ده كان عليه اوفر البنطلون. والشوز